سلام سلام صحاباتي، ان شاء الله تكونوا لاباس وتكونوا بخير يا ربي. Bon، على بالي كامل راكم مع التجهيزات تاع العيد والجريات منا ومنا. جيتكم ب la pâte تاع البيكربونات ونقلشوها شويه، نديروا لها شوية مقلشات يولي sablé prestige. هاوليك شكون حيقول بلي هذا غير كروكي بالعسل، شوية برك محسنات ملونات على مزوئات كما قال المصري، يولي عندكم sablé prestige. Bon، ما فيه والو هاد الكاطو، فيه برك حاجة زيادة العسل، وراح نستعملو فيه البيكربونات. عندنا نص كاس تاع سكر مع نص كاس تاع عسيله، عسيله هذيك اللي نشروها ولا اللي تكون خادمه عسيله في الدار ولا تقدر تخدم بها. وعندنا كاس زيت، هاوليك الكاس تاع الزيت. نروحو ندو نحطوهم فوق النار حتى يرفد هذيك الغليه، هاوليك ويدير لكم هذوك الفقاعات. كي يدير هذوك الفقاعات نعرفوا بلي راه واجد هذاك العسل ونقدروا نخدموا به. هنايا ديروا مغرفه تاع الصغيرة هذيك بيكربونات ولا sachet اللي يشرو هذوك الساشيات تاع 10 غرام. شوفوا غير ديروه يبدا هذاك البيكربونات تفور، ومن بعد شوفوا هنا اللون تاعها مازال ما تبدلش. مين نعاودو ندو نحطوها فوق النار واحد ثواني برك، غير نحطوها فوق النار يتبدل اللون تاعها. ونعاود نولي ليكم. هانيك حطيتها فوق النار ثواني برك، غير يتغير اللون تاعها راهي واجدة. هنايا هاوليك اللون تاعها، كل ما تزيدوا لها شوية يزيد يغمق هذاك اللون، يولي اغمق من هذا اللون. من بعد نديروها في ال récipient، هاي ليك هنايا نديرو لها هكا باش تبرد. ومن بعد ما تبرد نديرو لها نص كاس حليب. هذا الحليب هو اللي يعوض البيض. هاي ليك هنايا شوفوا كيفاش هاو بدا هذاك اللون تاعها يزيد يتبدل. هاي هنايا كملت هذاك النص تاع الحليب. ومن بعد هنا راهي بردت، راهي باردة وكلش، لازم تكون باردة مليح، تخلوها تبرد باش نضيفوا الفارينه وكيس تاع خميره نخلو منه غير شوية. هاي لك شوية برك نقصوها من الكيس تاع الخميره. Bon الفارينه انايا درت 3 كيسان وشوية. شوفوا كيفاش تكون. هايلك شوفوا العجينة كيفاش تخلوها باش تنجح معكم وتجي مليحة. هامليك هنايا انا درتهم بالطول، جاوني زوج وجاتني وحده صغيرة. ومن بعد قطعتوه، هاوليك الحبات كيفاش يجوا الحبات هذو. ومن بعد كنت ذوبت شيكولا ودرت لها شوية زيت، هذاك المقطع تنحليه. وهاي لك فزينتها نص زينته ب noix de coco ونص درت له هذاك عجينه السكر كديكور. وهنايا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، نقول لكم تهلاو في رواحتكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. وان شاء الله نستنى تطبيقاتكم تبعثوهم لي في الانستغرام. مع السلامة.